بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نظير. الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله. الصلاة والسلام عليك يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا خاتم النبيين. السلام عليكم يا رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم يا عمر الخطاب رضي الله تعالى عنه. السلام عليك يا أبي بكر رضي الله تعالى عنه. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل